بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. زيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ تعالوا بقى نفرز كده مع بعض شويه بطاطس لرمضان ان شاء الله للسحور. بصي، ومش السحور بس، انت ممكن يعني في الفطار كده وانت بتعملي الفطار تكوني عامله اكل معين كده، مثلا ايه محتاج جنبه شويه بطاطس محمرين كده، شويه بطاطس كده كريسبي كده حلوين، زي اللي بتجيبهم كده من اللي بتجيبها، يعني زي اللي بتاكليها في المطاعم، او بتجيبها مع الوجبات الجاهزه مثلا من المطعم او كده. تمام، شويه بطاطس كده حلوين هيريحوكي في رمضان ان شاء الله. تيجي ساعه السحور حتى لو مكسله هيبقى ايه، يعني سهله معاكي، منجزه على طول. شويه زيت هتسخنيهم في الطاسه وتروحي منزله البطاطس، مفيش دقيقه ولا دقيقتين وهتطلعي احلى بطاطس متحمره على طول، ما خدش منك وقت وهتبقى لذيذه جدا. اعمل ايه في السلك بقى بتاع الرينج لايت ده اللي محيرني، وهو رينج لايت كله محيرني اساسا. تعالوا بقى انا اوريكم كده. انا عملت البطاطس بطريقتين، طريقه منهم حلوه والطريقه التانية ما عجبتنيش وكنت مجرباها قبل كده بس ما صورتهاش. دي الطريقه اللي هي ايه، اللي هي بتحطي البطاطس في ميه بتغلي، وتطلعيها تبرديها وتحطي عليها شويه زيت وتحطها في كيس وتحطها في الفريزر. الطريقه دي مش حلوه خالص. دي البطاطس بتاعتها اهي، انا حمرت منها شويه عشان اوريها لكم، عشان تقولوا لي بقى بامانه كده، انتوا قدامكم اهو البطاطس وهتحكموا. تمام، تقولوا لي بقى البطاطس دي ولا التانية اللي انا بخزنها بطريقتي. البطاطس التانية الصفرا الحلوه الجميله قوي دي اللي انا بخزنها كده على طول. خزنتها بس انا لسه ما نزلتهاش على القناه، انا خزنتها بصراحه بس كنت لسه. سامعين الخبطه؟ سامعين صوت البطاطس ده ليه؟ لانها كريسبي. انا حبيت اخليكم تسمعوها القرمشه بتاعتها وانا باكلها. يعني انا سمعتكم القرمشه وانا باكلها، بتقرمش وجميله، واظن كل العيال بقى وكل الاطفال وكل يعني بيحبوا الكريسبي وبيحبوا الحاجات اللي هي النواشف دي قوي، يعني الحاجه ما بتكون كده اهو. الخلطه بتاعتها علشان ايه؟ عشان الناشفه، كريسبي بتقرمش. دي بقى اللي انا خزنتها، او اللي انا كنت هخزنها آه، بطريقه كده ما عجبتنيش بصراحه، ما اقتنعتش بيها خالص ولا عجبتني. هي برضو اللي بتخبط في الطبق زي البطاطس اللي هي التانية دي، بس مش نفس الخبط، لا طرية. تمام كده طرية، لكن دي بطاطس مقرمشة كده، لونها حلو وجميلة جدا، يعني طعمها برضو حلو ومقرمشة وطعمها جميل جدا في الأكل. تمام، الطريقة بقى دي البطاطس الصفرا الحلوة دي اللي أنا بعملها على طول بيها. تعالوا بقى انا اقول لكم على الطريقتين واقول لكم انهي طريقه حلوه. انا كنت عايزه اوريكم الطريقتين في الفيديو، وانتوا ايه حتى من شكل البطاطس اهو هتحكموا، وانا عارفه انت انهي اللي هتعجبكم. انا جبت البطاطس وحبيبه قلبي مش لازم تخزني كميه، مش لازم بصي، يعني هما كانوا بيقولوا ايه السنه اللي فاتت، انا فاكره في رمضان اللي فات، هي الحاجات هتخلص واحنا نخزن واحنا كمان مش هنقدر نعمل الاكل واحنا مش عارفه ايه. ايه يا جماعه، هي العبرة مش بان انا بخزن علشان الحاجات هتخلص، او عشان انا بقى مش ايه، مش هقدر اقعد بقى 5 دقايق اعمل فيهم الاكل. العبرة ان انا بستنى شهر رمضان ده للعبادة، انا بستنى شهر رمضان ده علشان ان انا اقرب من ربنا، علشان اقدر التزم ان انا اصلي كل وقت في ميعاده، اقدر التزم ان انا اصلي التراويح، اقدر التزم ان انا مثلا ايه، يعني حتى اقيم الليل اصلي ركعتين كده وانا قاعده كده اهو فاضيه. مش ان انا بقى اقعد في رمضان اعمل بس وكل همي على تجهيز الاكل وتحضير الاكل، لا، ما انا بعمل وبجهز قبل رمضان عشان كده. فالكلام ده كان السنه اللي فاتت كانت الحاجه رخيصه، السنه دي الكلام كله على ايه بقى؟ هو في فلوس عشان نخزن؟ هي الحاجه رخيصه؟ الدنيا غاليه، ما هي الدنيا غاليه وكل حاجه غاليه. ما تروحيش تجيبي كميات، مش لازم تروحي تجيبي من كل حاجه 20 كيلو 30 كيلو 40 كيلو. خزني على قدك، وبعدين ما تخزنيش مره واحده حبيبه قلبي انتي. بصي كل ما تروحي السوق، ودي نصيحة مني ودي أنا بعملها، أنا في الفترة دي بعمل كده بصراحة. كل ما تروحي السوق تجيبي خضار، اعملي حساب نوع معين من الخضار تجيبيه زيادة شوية، الزيادة دي هتخزنيها. يعني أنا بجيب الخضار اللي هو أنا بجيبه مثلا يكفيني أسبوع أو 10 أيام مثلا، بعمل حسابي في كيلو بسلة زيادة، كيلو جزر، مثلا بعمل حسابي اروح جايبه كيلو مثلا ايه باميه، كيلو فاصوليا، اي نوع خضار بجيب كيلو زياده او 2 كيلو على قد الفلوس اللي معايا، واروح مخزناهم وحطاهم في اكياس وحطاهم في الفريزر. تمام كده، انا خزنت البسله على فكره معاكم على القناه،
وبخزنها بالطريقه اللي هي في الفيديو على طول. لو تدخلي وتشوفي كده الفيديو هتعجبك قوي طريقه تخزين البسله. بصراحه انا ما بخزنهاش غير كده. سيبك بقى من اي تريكات واي حركات واي كلام وحبشتكنات كده بيقولوها، سيبك من الكلام ده. طريقتي في تخزين البسله ما بغيرهاش، لان هي احسن طريقه تخزين البسله. والخضار عموما انا مخزنه الخضار وجايبه التفريزات بتاعته في الفيديو، ممكن تدوروا على القناه وتجيبوه. تمام. المهم ان ايه، خلينا في كلامنا. معلش اطول عليكم شويه، هو الفيديو طول شويه بس الفيديو يستاهل ان انتوا تحطوا لي لايك، وانكم انتوا لو مش مشتركين معايا تدخلوا تنوروني باشتراك. لان انا ايه، الفيديو تعبت فيه شويه، انا اساسا كنت تعبانه ونعسانه ومرهقه جدا، بس انا بحوش في شويه البطاطس دول عشان اطلع لكم الفيديو ده. فقلت طيب خلاص بقى مفيش وقت، ده خلاص بقى فاضل ايه على رمضان، هلحق اعمل الفيديو ده علشان اللي عايزه ايه يعني ممكن تتفرج عليا وتعجبها طريقتي في تفريز البطاطس فتعملها. تمام حبايب قلبي. خزني بقى زي ما انتي قادره، او على قد ما انتي قادره تجيبي. يا ستي ما تخزنيش معاكيش، ما تخزنيش، مش مشكله. رمضان هيعدي وهتاكلي وهتشربي وهتتبسطي انتي وولادك، لانه هيجي بخيره وهيجي برزقه وهيجي هيبقى كله بركه. وان شاء الله يبقى احسن شهر واحسن ايام هتمر عليكي انتي واولادك، وهتاكلي وتشربي ومش هينقصك حاجه، لانه هيجي برزقه. فمش بالضروره انا ممعيش ان انا اروح اجيب بقى واخزن. يا ستي اللي فيها هيكفيها، نجيب على قد ما على قد ما معانا نجيب. ايه يعني، ايه اللي هيجرى؟ ما هي ظروفنا كده وهي الاحوال كده، فمضطرين ان احنا نتحمل ونيجي على نفسنا شويه. هنعمل ايه يعني عشان الدنيا تمشي وهتتقضى ان شاء الله. ما يعني ما تقلقوش يا جماعه وتحملوا هم، كله ان شاء الله هيعدي. المهم بقى طبعا ايه، انا حوشت شويه البطاطس زي ما بقول لكم كده. كل ما اجي إيه عامله طبعا انا حساب ان انا هخزن شويه بطاطس لرمضان، مش شرط ان انا اخزن يكفي الشهر كله، هخزن شويه. يمكن برضه ابقى اقدر اعمل كده قبل ما تخلص مثلا. اقدر ان انا ايه، ما اجي اجيب خضار اروح جايبه برضه كيلو او 2 كيلو واروح ركناهم، واروح عامله برضه شويه زي اللي انا هعملهم دول. فانا مش بالضروره ان انا اخزن للشهر كله يعني. انا طبعا حوشت شويه البطاطس. جيب بقى، يعني انت لما تنقي بطاطس او انت عموما هتجيبي بطاطس للتحمير، هاتيها بطاطس تحمير. اوعي تجيبي بطاطس من اللي هي بتاعه الطبيخ، مش هتنفع معاكي. بصي هتتهري وهتبقى مسكره وطعمها مش هينفع، ومش هتعرفي تحمريها ولا تعرفي اساسا تفرزيها. فلما تجيبي بطاطس بالضروره تكون بطاطس تحمير. تمام. ولما تجيبي بطاطس ما تنقيش البطاطس الصغيره طبعا للتحمير، هتبقى صوابع صغيره قوي معاكي. حتى انا البطاطس دي طويله، دي حد اللي جايبها لي مش انا على فكره. واحده جابتها لي، فجابتها لي هنا، جابت لي البطاطس الحبايه طويله، حتى طويله زياده عن اللزوم يعني مش عارفه جايباها طويله ليه كده. باجي ايه، جيت اقطعها، طب أنا قطعتها بالعرض هتبقى صوابع صغيره، فاضطريت ان انا اقطعها بالطول. لا انا عارفه اقسم الصباع، والصباع لو خليته سليم زي ما شاء الله صوابع طويله زي ما انتم شايفينها كده. بس مش مهم يعني، هي سرحه وبرحه وطويله وما شاء الله يعني. المهم ايه، قطعتها انا بقى كده خلاص اهو. هحطها طبعا بقى في حاجه وهملاها ميه، بحيث ان الميه تغطي البطاطس عشان ما تحمرش معايا. لما اشوف بقى هعمل ايه تاني. جبت هنا شويه من البطاطس، مش مشكله البطاطس طويله كده وبتاع مش هتنفع حشو، لا هتنفع. هقسم البطاطسايه نصين واقورها عادي، مش عشان هي مش صغيره ومش هتنفع حشو مش لازم اجيب البطاطس البلي. انا ما لقيتش بطاطس صغيره، اعمل ايه؟ ورحت ماسكاها دي، بس المهم انها ما تكونش كبيره وما تكونش ضخمه مكوره كده مثلا، لا طويله، وتكون البطاطسيه رفيعه مش عريضه، بحيث ان انا اعرف اقسمها نصين. قورتها اهو زي ما انتوا شايفين، وريتكم كده كذا واحده. اللي بيطلع منها بقى هحطه في البوله البلاستيك دي، هلم كله بقى على كمان كام حبايه بطاطس وهسلقهم واعمل لكم احلى سحور بالبطاطس برضو بطريقه مختلفه جدا. مكعبات يا مش مكعبات، يا مربعات كده. هعملها لكم كده ان شاء الله في فيديو، انتظروها على القناه قريب، وهتعجبك قوي الطريقه، وهتبقي تعمليها برضو هتعجب اولادك اكتر من دي، اكتر من البطاطس المحمره، هي هتبقى محمره برضو. تمام كده. انا هنا بقى قورت اهو كام حبايه بطاطس. مش هكملها بقى عشان الحق اخد البطاطس قبل ما تحمر، واغطيها بقى بالميه. ضروري قوي ان انت تغطي البطاطس بالميه. وطبعا ما بتغسليش البطاطس الا بعد ما بتقشريها، تقشريها تغسليها غسله تمام جدا جدا جدا، وترجعي بقى تقطعيها. بعد ما تقطعيها ما تغسليهاش
حطيها بس كده، عوميها في الميه عشان ما تحمرش منك. انا كده خدت شويه من البطاطس. هوريكم بقى الطريقه اللي هي مش عجباني اصلا انا جربتها قبل كده والبطاطس باظت مني واترمت. فانا هوريها لكم اهو، بس طبعا مش هخزنها، لا ده انا هلحقها وهعملها بقى بطريقتي انا علشان ما تبصي وتترمي مني زي المره اللي فاتت. سيبك من اللي ايه، من اللي بيقولوا لك لا ده احسن طريقه وتوفر لك الزيت ومنجزه معاكي وتريحك، بدل ما تقعدي تقلي نص قليه وتحمري البطاطس نص تحمير. لا يا حبيبتي، ده بصي هتتعبي شويه بس الحاجه ما تبصي منك. خدت شويه البطاطس يا جماعه وقلت هحطهم في الميه كده، وهي يعني ايه، يعني هتغلي، داخله على غليان. كنت حاطه فيها بقى معلقه سكر، معلقه ملح كبيره، وشويه خل. تمام. ولقيتها داخله على غليان، رحت واخده شويه البطاطس وحطيتهم فيها. هسيبها بقى ايه البطاطس بتاع دقيقتين، يعني بحيث ان انا احس كانها اتسلقت بس هي ما بتبقاش مسلوقه، يعني لونها كده ايه بيغير كده. بتبقى شكل البطاطس المسلوقه، بس طبعا ما بتتسلقش، انا بحطها دقيقتين مش غيرهم، يعني مفيش غيرهم. علشان ايه بقى، المفروض ان انا هطلعها بقى كده من الميه وهبردها كويس جدا جدا جدا. هرش عليها شويه زيت، والمفروض ان انا هحطها في اكياس واروح ايه حطها في الفريزر. هم قالوا ان الطريقه دي حلوه وسهله ومتاخدش معاكي وقت والكلام ده كله، وتوفر لك زيت وتوفر لك مجهود. لا، عملتها ما عجبتنيش، بطاطس احمرت. مهما تعملي لها، مهما تحطي في الميه، ومهما تبرديها، ومهما تحطي لها شويه زيت عليها تغلفيها بالزيت، كل ده برضو البطاطس بتحمر تاني. انا عملت كده اهو، حبيت اوريكم الطريقه دي واوريكم الطريقه بقى اللي انا بعمل بيها البطاطس على طول، وهقول لكم عليها وهعملها. واظن انا وريتكم البطاطس ووريتكم شكلها عامل ازاي، لونها وقرمشتها وجمالها في اول الفيديو. تمام حبايب قلبي. بس بالله عليكم بقى اوعوا تنسوني في اللايك، انزلوا حطي لايك حطي لايك حطي لايك، اوعي تنسي الاشتراك يا قمر لو انت لسه ما اشتركتيش. تمام كده بقى، خلاص اهو حطيتها في الميه بقى وطلعتها. انا كده هبردها بقى. انا بس هجيب كده البطاطس اللي هي الحشو، وبرده هعملها كده هحطها برده في الميه، وبرده مش هتنفع، هتحمر برده معايا. انا بجرب اهو قدامكم وهوريكم. البطاطس بقى اللي انا حطيتها اللي هي التحمير دي اللي انا حطيتها في الميه وطلعتها، هبردها بقى دلوقتي. هبردها كويس قوي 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 علشان ما تكملش سوا. لو فضلت كده سخنه، يعني انا لو ما بردتهاش هتكمل سوا، هتتهري مني بقى فهتبوظ، يعني مش هتنفع، لا ينفع احمرها ولا ينفع اعمل بيها حاجه. فانا كده ايه كنت بردتها بقى خالص. هحطها بقى هنا في الطبق البلاستيك ده، وهرش عليها شويه زيت. انا حطيت الزيت على مرتين عشان بس ايه اتاكد انها تغلفت كلها بالزيت. دي الطريقه بقى اللي هم قالوا عليها، انا بجربها بقى قدامكم اهو. هوريكم لون البطاطس يا دوب سبتها، بصوا مفيش دقيقتين، مفيش دقيقتين، واللي حصل مع البطاطس هو كان هيحصل لها جوه الفريزر. تمام اهو، انا حطيت شويه زيت محترمين اهو مش قليلين، قلبت كويس جدا في الزيت. تمام كده. هطلع برضو البطاطس الحشوه اهي، المفروض برضو انها ايه هتتخزن برضو كده زي دي. يا دوب ان انا برضو ايه هروح احطها معبياها بعد ما بردها طبعا كويس واحطها في الفريزر، برضو مش هتنفع. اوعي تخزني بالطريقه دي، اوعي تحطي البطاطس في الميه وهي بتغلي وتطلعيها وتقولي لا ده انا ايه هبردها بقى وهخزنها بالطريقه دي ومش هقعد احمر واتعب في نفسي. هحمرها مره واحده ساعه اطلعها، لا يا حبيبه قلبي مش هتنفع، بطاطس هتحمر. هنا بقى كنت مقطعه شويه مكعبات حطيتهم برضو، بس دول بقى اللي ايه مش هيجرى لهم حاجه. ليه بقى؟ لانها مكعبات وانا عاملاها مكعبات كبيره شويه، يعني ممكن اطبخها، يعني ممكن اروح ايه التسبيكه بس اسبكها كويس جدا واروح واخده كيس ومسقطاه فيها، تغلي غلوه كده تكون كملت سوا، واروح ايه منزلاها. سبتها بقى يعني ايه في الميه اللي بتغلي شويه، طولت عليها شويه فمش هتحمر. جيت هنا بقى اخدت البطاطس وقلت ايه طيب هاخدها كده وهحمر منها شويه. تمام. قلت هحمر منها شويه اللي انا هوريهم لكم بقى، وعلشان ما تبص مني هحمرها نص تحميره، لان انا لقيتها لونها احمر. انا لقيتها بقى عادي، ما سبتها شويه خلاص لونها هيتغير وهتحمر. طب دي هتقعد في الفريزر ازاي؟ ما هي هتبوظ.
فقلت لا هلحقها، رحت حاطه طاسه على النار، حطيت فيها شويه زيت يسخنوا. ما كتريش الزيت، مش لازم تملي الطاسه زيت. هنا بقى طلعت انا كده البطاطس المكعبات، دوست عليها شويه في الميه المغليه، يعني سبتها شويه، طولت شويه عن اللي هي الصوابع وعن الحشو. الصوابع والحشو ممكن يتهروا، لكن دي هتتحمل شويه اللي هي المكعبات. ده بقى اللي انا ايه هدرته من البطاطس اللي طلع من الحشو، اللي طلع من البطاطس الحشو اللي انا قورتها، وخدت عليهم كام واحده هسلقهم واعمل بهم ايه، طريقه حلوه كده للبطاطس، هنزلها لكم ان شاء الله قريب. طبعا حطيت بقى انا كده الطاسه على النار اهو، معلش بس الحته دي يعني جت، يعني الجزء اللي فات جه قبل دي. حطيت البطاطس بقى سخنت اهي، معلش لو الجزء بس ده اتعاد تاني. حطيت الزيت سخن، حمرت شويه، هو ما اتعادش على فكره، لا هو ما دول شويه تانيين، انا حمرت شويه في الاول. اهم انا طلعتهم بقى كده نص تحميره، وايه وبفردهم بقى في صينيه يتهووا ويبردوا. لازم الخطوه دي، يعني لازم تطلعي البطاطس نص تحمير، يا دوب لونها بس يدي يعني ايه، تكون داخله على صفار. مش هتحمريها، مش هتقليها يعني، انت يا دوب هتحطها في الزيت، هتقلبيها بس تقلبتين كده، هتقلي لونها يا دوب ان هو بس اصفر، هتروحي مطلعاها تهويها في صينيه. تمام حبيبه قلبي. اهو انا ما بحمرش، انا ما بخليهاش ايه تتحمر ولا تاخد لون، هي يا دوب بس كده ايه، ان هي بتكون داخله على على صفار شويه. وهوريها لك اهي، انت شايفه لونها مش متحمره. ليه بقى؟ علشان هي كده ما تحمرش بقى في الفريزر وتبوظ مني، هتفضل محتفظه بلونها الحلو ده لحد ما هاجي بقى اطلعها من الفريزر مجمده زي ما هي، واروح منزلاها في زيت سخن. تمام. ما تكتريش الزيت في الطاسه، كترت الزيت او كترت فيه البطاطس هتاخد معاكي وقت. خلي الزيت قليل، وحط شويه بطاطس مش كتير، ما تمليش الطاسه زيت بتاع ده، اسفه، بطاطس. تمام كده. بقلب بقى شويه بشويه كده، انا حطيت طاستين وهحط التالتة برضو على فكره دلوقتي عشان انجز يعني، عشان بس ايه اخد ما ياخدش وقت يعني، عشان ايه اختصر الوقت بس على طول. فهحط بقى وعلى فكره انا ما خدت الزيت كتير ولا حاجه، انت لو تاخدي بالك الطاستين كل واحده فيها يعني ايه شويه، يجي ربع كوبايه زيت، او نقول نص كوبايه زيت، يعني هما كلهم شويه البطاطس حمرتهم كده نص تحميره بتقريبا كوبايه زيت واحده. وطبعا ده كده كده هيوفر معايا لما اجي احمرها بقى المره التانية ساعه اطلعها في وقت السحور، وهاجي احمرها فمش هتاخد معايا زيت كتير ولا هتاخد وقت. تمام. ادي البطاطس احمرت ازاي، ما كملتش، يا دوب عبل ما حمرت منها، عبل ما ايه، عبل ما حمرتها نص تحميره، وهم يا دوب شويه اللي كانوا في الطبق البلاستيك اللي انت شفتها من شويه، بوله كده من شويه، هم يا دوب شويه دول، ما خدتش منها كتير، انا قلت هجرب بس شويه. شفتوا بقى احمرت ازاي البطاطس، انتوا شفتوها الجزء اللي عدى ده، يا دوب ان انا عبل ما طب انا ما يعني قلت لا انا هحطها في الفريزر هتحمر وهتبوظ وهتترمي، فانا هحمرها نص تحميره، كده كده هي سلقتها شويه، فمش مشكله هحمرها نص تحميره اهي، مش هيجرى لها حاجه. دي بقى عارفين دي بقى البطاطس اللي انا قشرتها وقطعتها على طول، ورحت محمراها كده في الزيت، ما سلقتهاش بقى، ما حطيتهاش في الميه المغليه. برضو البطاطس الحشو لقيتها برضو احمرت معايا ونقرت كده بالحمار وهتبوظ، رحت لحقاها وقلبتها في الزيت شويه، احنا كده كده البطاطس الحشو بنقلبها في شويه زيت ساعه بنيجي نحشيها. انا بقى كده شوحتها في الزيت شويه، قلبتها يعني في الزيت كده برضو ادت لون كده اصفر شويه، ورحت بقى واخداها بردتها وحطيتها في الفريزر، ولا تبوظ ولا يجرى لها حاجه. دي البطاطس بقى اللي هي ايه، ما حطيتهاش في ميه مغليه خالص، دي طريقتي انا. اغسل البطاطس، اقشرها واغسلها واقطعها، واروح ايه في يعني واخده بقى شويه بشويه كده، واروح محمراها نص تحميره، وعلى الفريزر بقى بعد ما تبرد. وعلى فكره مش شرط ان انا احطها في الفريزر تجمد وبعد كده ارصها في الاكياس او اعبيها في الاكياس. اهو فرشتها على الصينيه الواسعه دي، على ترابيزه السفره، بلكونه مفتوحه والجو هوا والدنيا برد، اتشمعت على طول معايا وبردت كده ومسكت نفسها. وانا مقطعاها صوابع كبيره شويه، طالما هتخزنيها اعملها صوابع كبيره شويه، تتحمل معاكي اي حاجه، لا تتهري ولا تتقطع ولا تتكسر. والله يا جماعه رصيتها كلها في الاكياس بعد ما بردت، ولا حطيتها في الفريزر ولا اي حاجه. عايزه ترصيها في صواني وتحطها في الفريزر تجمد معاكي، بعد كده تعبيها في اكياس عادي برضو، ماشي، حلوه الخطوه دي، ما فيهاش اي حاجه. مش عايزه تعمليها كده وهتعمليها زيي مش هتبوظ منك صدقيني.
لان هي بطاطس تحمير اساسا وماسكه نفسها، وانا ايه مقطعاها صوابع حلوه محترمه كده ولها شخصيه. تمام. اديني بقى كده بعد ما هويتها وبعد خلاص وعرفت انها بردت وكل صباع كده من البطاطس لوحده ومش لازقه في بعضيها ولا حاجه، عبيتها بقى في اطباق فيل، وشويه عبيتهم في اكياس. وادي البطاطس المكعبات على اليمين اهي قدامك، وادي البطاطس اللي هي الحشو، واخر تمام. اعتمدي الطريقه دي. اوعي تحطي البطاطس في ميه بتغلي وتطلعيها تخزنيها، اوعي. اعمليها بنفس الطريقه دي، حمريها نص تحميره من غير ما تحطها في ميه مغليه. قشريها وقطعيها واغسليها، وروحي ايه قليها نص قليه، وعبيها بعد ما تبرد في اكياس وحطها في الفريزر. وكل سنه وانت طيبه، الطريقه حلوه وهتعجبك ان شاء الله. بس اوعي تنسوني يا امارات في اللايك والشير للفيديو ان شاء الله. لو ما شاركتيش اشتركي معايا.